أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء إذا السماء إذا السماء شقت إذا السماء شقت وأذنت لربها وحقت وأذنت لربها وحقت. وإذا الأرز مدت وإذا الأرز مدت وألقت ما فيها وتخلت وألقت ما فيها وتخلت. وأذنت لربها وحقت وأذنت لربها وحقت. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. فأما من أوتي كتابه بيمينه فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا وينقلب إلى أهله مسرورا. وأما من
وأما من أوتي كتابه أوتي كتابه أوتي كتابه وراء ظهره وراء ظهره وراء ظهره وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو فسوف يدعو فسوف يدعو ثبورا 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 فسوف يدعو ثبورا ويصلى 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 سعيرا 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 ويصلى سعيرا إنه كان إنه كان إنه كان في أهله في أهله في أهله مسرورا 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 إنه كان في أهله مسرورا إنه ظن إنه ظن إنه ظن أن لن يحور أن لن يحور أن لن يحور إنه ظن أن لن يحور بلى إن ربه بلى إن ربه بلى إن ربه كان به بصيرا كان به بصيرا كان به بصيرا بلى إن ربه كان به بصيرا فلا أقسم فلا أقسم فلا أقسم بالشفق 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 فلا أقسم بالشفق والليل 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 وما وسق وما وسق وما وسق والليل وما وسق والقمر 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 إذا اتسق إذا اتسق إذا اتسق والقمر إذا اتسق لتركبن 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 طبقا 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 عن طبق عن طبق عن طبق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم فما لهم فما لهم لا يؤمنون لا يؤمنون لا يؤمنون فما لهم لا يؤمنون وإذا قرئ وإذا قرئ وإذا قرئ
عليهم القرآن عليهم القرآن عليهم القرآن لا يسجدون لا يسجدون لا يسجدون وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون بل الذين كفروا يكذبون كفروا يكذبون بل الذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون والله أعلم بما يوعون فبشرهم بعذاب أليم فبشرهم بعذاب أليم إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون। दोस्तों, अगर आप भी हमारी उस्मान गनी ऑनलाइन कुरान करीम एकेडमी से कुरान करीम और दीगर इस्लामी तालीमात सीखना चाहते हैं तो हमारे दिए गए व्हाट्सएप नंबर, स्काइप और हमारी ईमेल से हमसे रब्ता कर सकते हैं। और अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो हमारी वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और घंटी के बटन को भी दबा दीजिए ताकि आपके पास हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन पहुंचता रहे। और उसके साथ साथ इस वीडियो को सदका जारिया समझकर आगे भी शेयर कर दीजिए, क्योंकि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान है कि नेकी की रग़बत दिलाने वाले को भी उतना ही सवाब मिलता है जितना नेकी करने वाले को। अल्लाह हाफिज़, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो।